بطاط فادة بطريقة حلوة والطعم لذيذ. بسم الله نبدي على النار شوية زيت، نزلت عليه حبوب الخردل مع كاري ورق ناشف ومعجون الثوم والزنجبيل. عندي بطاط مفيوح ومهروس ضفته، حطيت كركم، ملح، فلفل بودر، آخر إضافة الكزبر الطازج المفروم. خلطتهم وما أبي الخلطة تصير ناعمة، خليت البطاط يبرد تماما، تالي كورته. الحين صلصة التغطية، طحين نخي، طحين عيش، شوية كركم وشوية فلفل حار، ما أنسى الملح طبعا. الحين أنزل الماي بالتدريج، أبي الخلطة تكون شوية ثقيلة، ما أبيها وايد سائلة عشان تمسك على البطاط. قبل القلي أضيف رشة بيكربونات الصوديوم وأغمس البطاط بالصلصة، وأجهز عندي زيت غزير حار، أقلي الفادة، تالي قدميها مع أي صلصة تحبين. جربيها بالعافية.